السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة القرص. اليوم غادي نوجد لكم كاطو ساهل واقتصادي نفرحوا به الاطفال. كنبداو باول مرحله هي نوجدوا الشونتيي باش نديرو في الثلاجه. 2 كيسان باردين ديال الحليب، مسحوق كاس ديال مسحوق الشونتيي ديال هاد العلبه، وكنبداو على بركه الله. كنبداو كاس ديال مسحوق الشونتيي، كنضيفوا عليه 2 كيسان باردين ديال الحليب، وكنطربوه بطراب كهربائي. كنبقاو نطربوه لمده 10 دقائق حتى كيطلع ليا الشونتي. من بعد ما كيطلع ليا الشونتي كيولي على هذا الشكل، كنديرو نغطيه وكنديروه في الفريغو باش يبرد شويه. وكنبداو نصاوبوا الكيك اللي ديجا كنت صوبتو لكم، الكيك ديال الكوكوط اللي تيجي خفيف وسهل بطريقه سهله. نحتاجو كاس ديال العنبه ديال الزيت، مائده، كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، 4 البيضات، كنطربوا كلشي في خطره نديروها في الكوكوط وكنسدو عليها لمده ربع ساعه كيف ما وجدتها من قبل. ومنين تطيب مده ربع ساعه كنغطو يدي الكوكوط وكندخلوها للفران باش طيب من الفوق، باش تحمر شويه من الفوق. كنضيفو فاني، ساشي ديال فاني، ربعة ديال الخمارات، وزلافه ديال الفورص. تنخلطو المقادير كامله بسرعه وكنديروها في الكوكوط اللي دهناها بشويه ديال الزبده، وكنخلوها لمده ربع ساعه تطيب على نار مهيله. تنحركوها مزيان كيف كتشوفوا تتوجد بسرعه. بلا ما نحتاجو نطربوا البيض بوحدو ولا السنيده بوحدها، كنديروا الخليط المقادير كلها وكنخلطوا بالطراب يدوي، بلا ما نحتاجو طراب كهربائي. من بعد كنضيفوا زلافه ديال الفورص وكنخلطوا. وهذه هي المقادير اللي كنحتاجو في هذا الكيك ديالنا. كنبقاو نخلطو حتى ما يبقاوش عندي الكويرات ديال الدقيق. كندهنو الكوكوط بالزبده وكنرميو فيها الخليط، كنسدو عليها وكنديروا لها الصفاره وكنحطوها طيب فوق البوطه مهيله.
بعد ما طابت لينا الكيك ديالنا كناخذوا الشونتي اللي درناه يبرد مع شويه ديال الكركاع مهرمش، شويه ديال الكراميل اللي كيتباع في المتاجر ديال الحلويات، شويه ديال اوريو وهاد السيجار بسكوي، شويه ديال الكركاع. كنشدو الكيك ديالنا وكنقسموه على نص، كنقسموه على جوج. من بعد ما قسمناه على جوج كناخذوا النصف التحتاني تنسقيوه يا اما بالسيرو ديال الحامض والسكر اولا الليمون والسكر. انا درت غير العسل، سقيته غير بالعسل على هذا الشكل. وخديت الشونتيي سرحته من الفوق حتى نغطيو الكيك. كندردروا عليه شويه ديال الكركاع مهرمش. من بعد كنعاودو نغطيوها بالكيك اللي بقى لينا على هاد الطريقه، كنحطوه من الفوق وكندهنوه حتى هو بالشونتيي، ما نحتاجوش نسقيوه بالعسل ولا بالسيرو. من بعد ما سالينا الدهين ديال الشونتيي كنغطيو الكيك حتى ما تيبانش. كندردرو شويه ديال الكركاع اللي بقى ليا، كناخذ البسكوي بالنسبه للتزيين تيبقى اختياري، اللي واجد عندك في الدار يمكن لك تزيني به هذا الكيك هذا الكاطو. تتجي خفيفه ولذيذه ويمكن لك تخليها حتى في الثلاجه تبقى لمده يومين. كنزيدو على الكركاع كيف قلت لكم، اللي كاين في الدار يمكن لكم تزينوا به هذا الكاطو. كنحطو السيجار حتى هو على هذا الشكل. تنثبتوهم مزيان باش ما يطيحوش. وكناخذوا الكراميل حتى هو نبداو نزوقو به من الفوق. تنمشيو على شكل طولي، كنزوقو به على شكل طولي. وما نضيعوش في هذا الشيء اللي بقى لينا، حتى هو يمكن لينا نزوقو به حتى حاجه ما تضيع. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا اللي تيجي خفيف وسهل واقتصادي، ما تياخذش لينا بزاف ديال الوقت ولا حتى الفلوس، وكنقدموه للاطفال ديالنا بالصحه والراحه.